السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الأستاذ فتحي في هذا الفيديو رقم 3 chapitre numéro 3 la partie numéro 2 la GRH من المادة ديال l'économie et organisation administrative des entreprises. Deuxième bac sciences économiques et sciences de gestion comptable. Dans la vidéo précédente, on a déjà vu que la deuxième étape du recrutement, c'est la recherche des candidats. Dans cette vidéo, on va voir et on va traiter la troisième étape, c'est la sélection des candidats. Alors في هذه المرحلة l'entreprise كتكون مجبرة على أنها تختار من بين المترشحين اللي كيكونوا عندها les personnes اللي غيقوموا بالمهام ديالهم داخل l'entreprise. نبداو على بركة الله. Lorsque l'entreprise procède à l'affichage d'une annonce de recrutement، يعني ملي l'entreprise كتقوم بواحد الإعلان على عملية توظيف أو مباراة توظيف، elle peut recevoir des dizaines voire des centaines de CV. alors هنا في هاد لوكا l'entreprise كتقدر أنها تلقى العشرات والمئات ديال لي CV. احنا غنشوفو par la suite une définition ديال CV. Trouver la perle rare parmi toutes ces candidatures peut alors s'avérer compliqué. شنو هو الهدف ديال لو ريكروتمون؟ اولا هو لونتربريز تغطي النقص ديال لي بيرسونيل اللي كيكون عندها، والهدف الاسمى من هادشي هذا كامل هو انها تلقى دي بيرسون لي كومبيتون و كابابل على انهم يحققوا لونتربريز الاهداف ديالها. كاين دي بيرسون اللي كيكون عندهم دي كونيسونس و دي كاباسيتي و دي كومبيتونس ماشي عاديين. هاد الناس هادو كيتسماو اون جي ار اش بيرل غار، جوهرة نادرة أو لؤلؤ نادر. الوغ كيف ما كتعرفوا ملي كنخرجو حنا من ديورنا راه ملي كتلفت هكا ولا هكا راه ماشي كتلقى يعني أحجار كريمة جواهر لؤلؤ، كتلقى أحجار عادية. لي بيرل كيكون des entreprises bien sûr spécialisées في la prospection des perles، كتكون شركات مختصة في التنقيب على الجواهر و إلى غير ذلك، وكيدوزو مدة وكيقلبوا على أماكن معينة. alors cette étape passe dans un premier temps par la présélection des candidats. أولا l'entreprise كيكون عندها واحد العملية ديال الانتقاء الأولي. pour cela le comité de sélection doit، من أجل هذا الغرض l'entreprise كتكون عندها بيان سور واحد اللجنة خاصة ديال الاختيار والريكروتمون. من بين المهام اللي كيكون عند هاد اللجنة في هاد المرحلة أنها تجمع الترشيحات من عند الأصحاب ديالها، يعني recueillir des candidatures. l'entreprise collecte les candidatures des candidats. بيان سور هنا l'entreprise كتجمع الترشيحات ديال كل مترشح. bien sûr كيكون ان سي في سيري دونتروتيان اكسيتيرا. يعني سي في حنا غنشوفو اون ديفينيسيون ديالو. سيري دونتروتيان يعني هاد الناس هادو الا كانوا ديجا بيان سور قاموا بمباريات قبل من المباراه ديالنا كيقدروا انهم يجيبوها كاضافه في الملف ديالهم. qui vise à occuper un poste dans l'entreprise. هذه المرحله الاولى يعني كيجمعوا ترشيحات. المرحله الثانيه هاد اللجنه هذه كتكون ملزمه على l'analyse ديال لي سي في، التحليل ديال هاد لي سي في afin d'avoir une première image c'est-à-dire impression sur le candidat. يعني هاد لو سي في بفضل ديك المعلومات اللي كيكونوا فيها على المترشح لونتربريز كتاخذ واحد النظره اوليه على المترشحين اللي باغيين انهم ياخذوا وظيفه داخل لونتربريز، ainsi que pour vérifier la conformité des CV avec le profil du poste. bien sûr حتى كيكون غرض آخر من هاد l'analyse des CV هو أنها تقلب في هادوك لي CV اللي عندها واش يعني موالمين ومواتيين مع المتطلبات والخصائص اللي حنا كنقلبوا عليها وحنا محتاجينها. bien sûr حنا إلا كنا محتاجين واحد في الماركتينغ
ولقينا في لي سي في ان مثلا 10 الاشخاص دافعين لنا وهما عندهم دي فورماسيون اون كونطابيليتي، بيان سور ما غندوزوهمش. علاش؟ حيت حنا اصلا كنقلبوا على الماركتينغ والسيد الدافع هو عنده الكونطابيليتي، الوغ حنا ما غنحتاجوش لا كونطابيليتي. غنشوفوا une définition ديال السي في est un document détaillant le parcours et autres compétences acquises d'un individu. يعني هو واحد الوثيقة اللي كيفصل وكيعطينا بالتفصيل المسار وكذلك لي زوتر كومبيتونس، يعني المؤهلات الاخرى اللي قام هذا السيد هذا بالجمع ديالها خلال المسار ديالو، خلال الباركور ديالو. Il résume le parcours scolaire et professionnel d'un candidat pour le poste à pourvoir. Le CV كيحاول انه يلخص المسار المدرسي ولا الدراسي ديال لو كانديدا انسي كو لو باركور بروفيسيونيل. يعني الا كان ديجا خدام فواحد لونتربريز قبل ما يجي لعندنا، يعني خصو يزيدها في ديك السي في باش كيعزز بها بيان سور الحظوظ ديالو. ابخي ما لونتربريز كتقوم بالعمليه ديال التحليل ديال لي سي في، كدوز للتيست بسيكوتكنيك. بزاف ديال لي زونتربريز كيديروا هاد التيست هذا. Alors, est un test utilisé en psychologie du travail pour la sélection et l'orientation professionnelle afin de mesurer les aptitudes et les capacités intellectuelles d'un individu. شنو اللي كيكون الهدف من هذا الاختبار؟ هو اننا نعرفوا الحاله النفسيه ديال لو كانديدا، واش بيان سور واثق في راسو ولا لا، وكذلك كيحاول انه يوجه لونتربريز على لا كاليتي ديال هذاك لو كانديدا، يعني واش قادر انه ياخذ واحد البوست معين ولا لا. باغ اكزومبل حنا عندنا 4 ديال لي بوست او 4 ديال الوظائف متنوعه. هاد لو تيست هذا كيخلي ان لونتربريز تعرف هاد لو كانديدا واش قادر انه يشد شي واحد فيهم، يعني شي وظيفه فيهم ولا لا، او لا مثلا واحد لو بيرسونيل كيكون عنده ميول معينه كتبان من خلال النفسيه ديالو، كتبان من خلال هاد لي تيست. الوغ هاد لي تيست هادو كيساعدوا لونتربريز بيان سور على الاختيار الصائب ديال لي كانديدا. Après, l'essai professionnel est une épreuve de courte durée destinée à évaluer la qualification professionnelle du candidat. Alors l'essai professionnel بحال واحد التجربه كديرها لونتربريز بالنسبه لي كانديدا، كتحاول انها لونتربريز تجرب هاد لي كانديدا هادو واش بيان سور كابابل انهم يكونوا خدامين في واحد لاطاش معينه او لا. بحال مثلا كتعطيهم اون بيس وكتعطيهم مثلا واحد المده ديال 20 ولا 30 دقيقه على حساب شنو غتحتاج هذيك لا بيس في لا فابريكاسيون ديالها، وكتشوفهم وكتراقبهم بيان سور، كتراقب حتى الحركات ديالهم وكيفاش كيفابريكي وكيفاش لا موتيفاسيون ديالهم او كور دو ترافاي اكسيتيرا. الوغ شنو الفرق ما بين ليسي بروفيسيونيل و تيست بسيكوتكنيك؟ بسيكوتكنيك كيلعب بيان سور على النفسيه، تقدر مثلا يكونوا هنايا دي جو العاب ديال الذكاء من خلالهم لونتربريز كتقدر انها تعرف المستوى ديال الذكاء ديال كل كانديدا. اما هنا كيكون لو كوتي بروفيسيونيل، يعني الجانب العملي، الجانب ديال الخدمه. الوغ دابا غنشوفوا l'attestation de travail est un document émis par l'employeur au profit d'un salarié pour attester le travail de ce dernier au titre d'un contrat de travail. Alors شهادة العمل كتعطى من طرف رب العمل، يعني لو باترون لو شيف، لصالح لو سالاريي يعني لو بيرسونيل اللي كتبت هاد الشهاده هذه على ان هاد لو سالاريي هذا كان ديجا خدام في واحد لونتربريز وكان كيقوم بمهام معينه. بيان سور هاد لاتيستاسيون كتزيد تدعم بالملف ديالو. لونتروتيان دومبوش، الوغ هذه هي المرحله الاخيره، هي لونتروتيان دومبوش، لقاء العمل. Et le moment où le candidat et l'employeur se rencontrent
pour que ce dernier vérifie que le candidat dispose d'une aisance relationnelle. Alors لقاء العمل هو واحد اللقاء اللي كيجمع ما بين لو شيف دونتربريز وكذلك لو كانديدا المترشح، ويقدر بارفوا ما يكونش لومبلويور، يكون واحد دوطخ بيرسون مثلا اللي كيكون ديجا مثلا في اللجنه ديال لو ريكروتمون، باش كنزيدو نتاكدو من القدرات ديال لو بيرسونيل، من ناحيه ديال العلاقات، من ناحيه ديال لا كومونيكاسيون، من ناحيه ديال الاهداف ديالو، علاش دافع لهاد الخدمه، او لا غير شاف صحابو دفعوا لهاد الخدمه وحتى هو يعني تبعهم اكسيتيرا. بارفوا في لي زيكزامان ناسيونال كيتطرحوا كيلك كيستيون، بحال مثلا كيقول لك اعطيني لي كاليتي بيرسونيل و لي كومبيتونس بروفيسيونيل، يعني هاد لي بيرسون هادو مثلا ديال لونتربريز شنو كيعرفوا يديروا، شنو المميزات ديالهم، شنو المواصفات بيان سور ديالهم، وكذلك لي كومبيتونس بروفيسيونيل يعني المؤهلات ديالهم في الخدمه، يعني شنو كيعرفوا يديروا اون ماتيير دو سيت بروفيسيون. الوغ هاد لي كاليتي هادو حاولت انني نجمعهم لكم في هاد لو طابلو. الوغ مثلا في لي كاليتي بيرسونيل بيان سور الصفات اللي كيكون عند الاشخاص بحال لوطونومي الاستقلاليه، يعني ما كيكون تابع لحتى شي حزب ولا شي حاجه، يعني كيكون مستقل بذاته. كذلك الديناميزم يعني واحد الانسان اللي بيان سور حركي ماشي ديما فيه العجز و اكسيتيرا. لا كاباسيتي داناليز يعني عنده واحد القدره على التحليل. لا كاباسيتي دو كومونيكاسيون القدره على التواصل بيان سور اللي كيكون واحد التواصل جيد. كاباسيتي اورغانيزاسيونيل القدره على التنظيم. بون اسبري دو ترافاي اون ايكيب يعني عنده واحد العقليه ديال الخدمه اون ايكيب، ما كيحتاجش انه يخدم بوحدو ولا شي حاجه. يعني كاين بعض الاشخاص اللي كيكونوا منغلقين، ما كيكونوش عندهم ديك الحس ديال العمل الجماعي. غروسو مودو هادو هما لي كاليتي بيرسونيل اللي تقدروا تلقاو. بيان سور كاين دوطخ كاليتي بحال مثلا لا باسيونس، الصبر اكسيتيرا. بالنسبه لي كومبيتونس بروفيسيونيل مثلا لي ديبلوم، واحد السيد عامر ديبلومات ماشي بحال واحد خاوي. لي زيكسبيريونس تجارب، واحد الانسان مدوز مثلا 5 6 7 ديال لي زونتربريز عاد جاي لعندنا، ماشي بحال واحد يلاه ناوي يخدم. ميتريز دي لونغ بيان سور الاتقان ديال اللغات، اللغه العربيه الفصحى، الانجليزيه، الفرنسيه، الاسبانيه، pourquoi pas d'autres langues. حتى اللغه العربيه الفصحى راه كتحتاج، حيت في بعض لي بوست كيكون مثلا واحد لو بيرسونيل عنده من بين المهام ديالو هو ان في الاخر العام يعطينا دي رابور، يعني تقارير، وهاد التقارير كيتكتبوا بالعربيه وبالفرنسيه، يعني الا كانت عنده شي عربيه مدقدقه راه الغالب الله. فورماسيون اون ماركتينغ تكوين، مثلا ديجا السيد مكون في الماركتينغ في التسويق. فورماسيون اون كونطابيليتي ديجا مكون في المحاسبه. ميتريز دو لوتي انفورماتيك يعني عنده مع الانفورماتيك يقدر انه يفيد لونتربريز في لو كوتي انفورماتيك اكسيتيرا. الوغ نتمنى ان تكون هاد لا فيديو فادتكم. كان معكم الاستاذ فتحي، على فيديو بروشين ان شاء الله اللي غنكملو هاد لو شابيتر.